محمد رسول الله والذين معه الشداء والكفار رحماء بينهم. وقال تعالى والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. يا شيخنا الكريم إن سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان يحب آل رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأهل بيته حبا شديدا كما قال أم المؤمنين سيدتنا عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها رأيت أبي وهو ينظر إلى وجه علي رضي الله تعالى عنه قلت له يا أبي لم تنظر إلى وجه علي رضي الله تعالى عنه قال كيف لا أنظر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أن ننظر إلى وجه علي العباد وفي رواية أن ننظر إلى العباد. يا شيخنا الكريم إن مولانا ومولى المؤمنين كلهم علي رضي الله تعالى عنه كان يحب سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه يحترمه ويكرمه إكرام التام كما قال في حديث طويل لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كنت أبصره كلاما وأحوله منطقا وأطوله سمعا وأبلغه قولا. المالك عن جابر بن محمد عن أبيه عن جده عن علي بن حسين رضي الله تعالى عنه قال فلما بنيت ليصلى عليها قال علي رضي الله تعالى عنه تكتب يا أبا بكر قال ما أنت الشاهد يا أبا الحسن قال نعم فوالله لا يصلي عليها عليه فصلى عليها أبو بكر أجمعين ودفنت الليل. إن هذه الكتاب دالة على الاحترام بينهم وشاهدة على الإخلاص. يا شيخ إن سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان يحب ويبد أهل البيت وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحترمهم ويكرمهم. صلى أبو بكر صلاة في المسجد وخرج من المسجد ومعه ولي المرتضى رضي الله تعالى عنه. رأى أبو بكر الحسن بن علي رضي الله تعالى وهو يلعب مع الغلمان فأخذه وحمله وقال أنت مشابه لنبي صلى الله عليه وسلم لا ذلك يا سيد. وسيدنا علي بن المرتضى رضي الله تعالى ينزل بس. يا شيخنا الكريم إن على رسول الله صلى الله عليه وسلم يحترمون ويكرمون ويحبون سيدنا أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. سمى علي بن المرتضى رضي الله تعالى ابنا من أبنائه أبا بكر وسمى حسن أبا بكر وقتلهما مع سيدنا الحسين في كربلاء. يا شيخنا الكريم كان الإمام الصادق يباهي ويقول ولدني أبو بكر مرتين لأن أمه أم فرة كانت بنت ابن أبي بكر رضوان الله عليهم أجمعين وجدته أسماء بنت عبد الرحمن بن أبي بكر رضوان الله عليهم أجمعين. يا شيخنا الكريم كيف يظن الناس أن أبا بكر خالف قول الله تعالى عز وجل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وهو الصديق ولا لسان علي رضي الله تعالى عنه. يا شيخ كيف يظن الناس أن آل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته خالفوا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي بعثني بالحق نبيا لا يدخل الجنة مبغض ولو كان له عمل 70 نبيا وما علينا إلا البلاغ المبين.